Salam, j'espère que vous allez bien et bienvenue dans cette nouvelle vidéo sur votre chaîne IMS Channel. Pour les gens les meilleurs IMS c'est une chaîne médicale qui donne des cours médicaux, des conseils et des astuces pour les étudiants en médecine. اليوم راح نكملوا مع la série اللي بديناها déjà c'était découvrir une application dans quelques minutes. درنا une longue pause ما درناش كاع على هاد les applications, درنا برك على Anki. اليوم راح نهضروا على deux applications qui m'ont vraiment changé la vie. genre شفت الاثر تاعهم كبير بالبزاف والحمد لله نخدم بهم يوميا بصفه يوميه فريمون. اللي راهم كانوا متبعين في انستا وفيسبوك ولا تيليجرام دروك على بالهم باللي نخدم بهم بالبزاف. هاد لي دوز ابليكاسيون هما نوشن و ريمنوت. كان يقولوا لي اسكو نوشن هي ريمنوت، اسكو كون نخدم بنوشن ما يسحقش ريمنوت، ولا نوشن كون نخدم بريمنوت ما يسحقش نوشن. سي كوا لا ديفيرونس انتر لي دو؟ باسكو لو كان تحوسوا تشوفوا بلي لي دو دو زوج لي ابليكاسيون سو سون دي نوت تيكينغ ابس، يعني لي زوج نقدروا ندو بهم دي نوت. فسي كوا لا ديفيرونس وعلاه انا نخدم بهم لي دو؟ دونك نديروا لا كومباريزون انتر لي دو. الوغ اول حاجه ولا اول فيتشر يعني خاصيه راح نهضروا ليها اللي هي productivity ولا project management. يعني وينها الابليكاسيون اللي تسمح لنا باش نديروا المانجمنت تاع ان بروجي ولا لا planification pour un projet etc. ولا pour la productivité en général c'est Notion. alors que Evernote ما تسمحش باش نديروا كاع هاد المانجمنت. صح شنو راح نديروا؟ راح نروح بالخف نوريكم نوشن. ما غاديش ندير مونتاج تاع الفيديو هذه، فغادي تصبروا لي غير شويه معليش. هذا نوشن. فكما راكم تشوفوا نوشن نقدروا نديروا به planification pour les projets. par exemple راني دايره دي بلاي ليست تاع EMS ومن بعد درت لي فيديو تاع شاك بلاي ليست par exemple اللي درتهم ديجا. وديروا الوقت اللي تقدروا ديروا كلش، اي حاجه تخطر على بالكم تقدروا ديروها في نوشن. فنستخدمها في حياتي في بيرسونال، صح بيرسونال هوم، في الدايره جي تي دي داشبورد. فهذه نديروا لها اون اوتر فيديو تاني تور تاع نوشن. pour doc space pour médecine my goals تاع chaque semaine etc. كلش هادو نديرهم في نوشن. alors que Evernote ما تسمعش سوري على الكونيكسيون معليش. alors que Evernote ما تسمحش باش نديرو كاع لا planification. نروحو النوت تيكينغ. هاد الخاصيه للزوج يديروها، يعني نوشن نقدو ندو دي نوت، Evernote نقدو ندو دي نوت لي دو. bon je vous montre. نروح للفولت for example. مانيش باغا ندخل في افكار مثلا. صح هنا باغ اكزومبل كنت ندي دي نوت. باغ اكزومبل الاولى كنت ندي بي دي نوت، انا كنت نستخدم نوشن في لا بريز دو نوت ومن بعد وليت لا دايره غير نوت. باغ اكزومبل نهار اللي قرينا لو كور تاع بريفونسيون اكسيدون دوميستيك اللي متبعين تيليجرام شافوني بلي زعما لو كور ما شفتاش بلي نستحق از دكتور كيما نستحقوه كزعما واحد تكون عنده بيرسونال هوم. فندو دي زاستوس اكسيتيرا كيفاش نحمو لي زونفون تاعنا. فكسبتهم يعني نقدروا ندو بهم دي نوت. ريمنوت تاني يسمح لنا باش ندو دي نوت صح. ثالثا لي فلاش كارد. الفكره تاع لي فلاش كارد ما عادش نقد نشرحها دروك كاع، مي تقدروا تشوفوا لا فيديو تاع انكي من الاولى شرحت لي فلاش كارد وليتيليتي تاع لي فلاش كارد، بي هضرنا على انكي. فلي فلاش كارد نوشن ماشي يسمح باش يديروا فلاش كارد، بصح كاين استوس لي فلاش كارد سي كوا المبدا. يعني تكون عندنا معلومه ولا سؤال وفي الظهر يعني باغ اكزومبل اون كارت، دونك السؤال يكون في جهه والاجابه تكون في الجهه الزوجه، يعني الاجابه تكون ماسكي. فهو ماشي يدعم هذه الخاصيه، مي نقدروا نديروها اللي هي الخاصيه تاع توغلز. فور اكزامبل نعطيكم مثال، نكتب هنايا مش عارفه كش حاجه عفاف. ايا نديرها توغل فور اكزامبل ونكتب بلي هي يمس. اوكي فنقدروا ندسوا المعلومه، يعني نقدروا كي نجي نحوس نشوف السؤال ومن بعد نجاوب روحي ومن بعد نشوف الاجابه. فهذه يعني تسمح لنا باش نديروا دي فلاش كارد. الوغ كو ريمنوت هذه هي الخدمه تاعها اسونسيال اللي هي
كيفاش نديرو لي فلاش كارد فاسيلمون. بون هو يدير لنا لي فلاش كارد، مش عارفه دروك مالها على بنت له يدير هاد الطبع. راح نعاودو نديرو هنا. صح، اصلا راكم تشوفوا بلي هنا يدير فلاش كارد، يعني هو اصلا يخدم لي فلاش كارد. ندو مثال، نروح لديني باغ اكزومبل. لا، نروح لكم ميديسين، على نروح الميديسين. باغ اكزومبل لا conduite à tenir devant une douleur thoracique. فنقول له باللي يخدم لي هو دي فلاش كارد. نقد هو نقول له يخدم لي لي فلاش كارد، هو براكتيس رام، وهو يخدم لي دي فلاش كارد. ونقد نقول له افيك اون ريبيتيشن اسباسي، يعني هو يعرف وين يوري لي هذيك لا كارت. باغ اكزومبل هنا قال لي باللي بيريكارديت، لي زيتيولوجي تاع البيريكارديت ولا ليتيولوجي برينسيبال تاع البيريكارديت. نورمالمون فيرال، وي نورمالمون تشوفها يس سوفون انفيكسيوس فيرال. واو اوكي، سما هذه حاجه شابه، سي كو ديرنا لي فلاش كارد نروحها على كل معلومه نحطو قدامها دو بوين، فهي تسقسي عليها. نروح لاخر حاجه اللي هي اللغه العربيه، وينهم فيهم اللي يدعموا اللغه العربيه. ريم نوت يدعمها عادي جدا. دونك نوريلكم باغ اكزومبل هذه قاعدين كتبتها كاع باللغه العربيه. قران هذه مقال تفسير وكاع، فاي حاجه يعني بالعربيه فاسيلمون تكتبوا وكلش نايس. شجاني سلاسل اكسيتيرا. ريم نوت تاني يدعم اللغه العربيه، بس كاين طريقه باش تفعلوها راح هدر عليها لطفي تاع قناه نفع، هاي الكتابه باللغه العربيه هذا الفيديو. ولكن يعني سانسيرمون انا كي بغيت نسيي هاد الطريقه تاع نوشن انهانسر هذه انستالي اون ابليكاسيون كاع جاتني كومبليكي، و جو بونس باللي البيسي تاعي مش عارفه تاع بكري ولا عفسه الابليكاسيون اصلا باش تخدم. فما العربيه جون انا ما تخدمنيش. لا هي تقدر تكتب بالعربيه، باغ اكزومبل هنا بيتيني كتبتها باللغه العربيه، افكار جميله مكتوبه باللغه العربيه، بس لا بريز دو نوت تجي ماشي كاع نيشان كنت تكتبوا بالعربيه. نوري لكم يعني فولت مثلا ليسونسيال تجيب المقلوب، يعني يكتبوا بالفرنسي ما تجيش من هذه الجهه. هذا هو الفرق بيناتهم. فنوشن يس تدعم اللغه العربيه، بصح لازم هذيك لابليكاسيون. داكور اوكي. دروك فاينلي كاين زعما في لا كونكلوزيون اسكو نخدموا بنوشن ولا بريم نوت. يقول لك المسلم يتخبط بين علم وعمل، يعني حياتنا كاع سواء راني نقرا سواء راني نتعلم سواء راني نخدم. فانا شفت باللي توسكي علم نديره في ريم نوت، يعني اي حاجه نتعلمها خاصني نعاود ريفيزيها نديرها في ريم نوت. اي حاجه لازم تروح للتنفيذ للمرحله تاع العمل لازم نديرها في نوشن، يعني نخطط لها في نوشن. وفعلا يعني هاد الطريقه الحمد لله عاونتني بزاف، وحسيت روحي منظمه ومعلومات كاع على بالي وراهم، والعمل ولا لا بلانيفيكاسيون على بالي وين تا كلش يعني مخطط بالتفاصيل. And that's all. So الحقنا لا fin de la vidéo. J'espère que ça vous a plu. على بالي بلي شويه مش عارفه درت الروطه اكسيتيرا، مانيش عارفه جوبونس كاين نويز تاني، مي هذه هي اللي الطريقه اللي تساعدني تا ما نديرش المونتاج باسكو باش ما نديش وقت بزاف ونحط لكم فيديو régulièrement. Et voilà donc bien sûr n'hésitez pas à partager la vidéo avec vos amis et bye bye.